يعني انت خلي ببالك، تزوج او راح تتزوج، ما راح تلقى واحد يشبهك درجة 100% ابدا، ولا راح تلقى انسان مطابق وياك متطابق بدرجة 100%. شوف هاي من يقول لك نصفي الاخر، سامعين هاي؟ وين وشنو نصفك الاخر؟ ما يجي نصف على نصف اخر مضبوط. لو شو تسوي؟ لو تقلب الدنيا. هاي مال يخلق شبه 40، ترى ماكو واحد يشبه واحد. يجوز الشبه 40 خشمه يشبه خشمي، بس يجوز عينه ما ادري ايش تشبه عيني، ما ادري شنو شبه، ماكو شبه. او اي عظمه الله انه الناس ما تتشابه، كانوا الناس تتشابه لو الخلق كله يتشابهون. وين روعه الخلق؟ صنف واحد، قالب واحد، وكلهم صنع. ابدا، هي عظمه الله لما يتشابهون. بس الفاكهه 250 شكل، لا لون مشابهات، لا طعم، لا شكل، لا ذوق، كله مختلف. هو الجمال بالاختلاف.